السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشاهدين والمتابعين الأوفياء الأعزاء. نتواجد اليوم بمدينة عين العودة. الشباب تقول لنا شي كلمة ها ولا نقدم؟ السلام عليكم، قدم بخير، اش اخبارك؟ صحيح لاباس؟ مبروك هذا الخير، تبارك الله. عيد العرش مبارك. عيد العرش سيدي، احتفال تاريخي وديال سيدنا الله ينصرو في هذه المناسبة، سيدنا الله يطول في عمره والله يشافيه. هذه المناسبة ديال الثورة ديالنا. هذه الذكرى 25 تربع صاحب الجلالة على عرش أسلافه المنعمين. والله يخلينا مولاي الحسن والقصة العلوية كاملة. يا رب يا رب، اللهم آمين يا رب. سيدنا اللهم. الولد ديالي. هاد الصربة ديالكم اش من منطقة؟ شطاطبة ديال الحاج بوعزة، تبارك الله. شكرا. الله يحفظك، بارك الله فيك، شكرا. الله ينصر سيدنا. شكرا، الله يجازيك بالخير، بارك الله فيك، شكرا. الشباب والشباب شي كلمة. تحية وليد شعيل عودة. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا، الله يحفظك، بارك الله فيك. مرحبا سيدي. عين عودة كان داكشي مزيان في المستوى، ماشي موسم عيد العرش على قد الحال، ولكن كاين ضروري داكشي زوين. تبارك الله. هذا الاحتفال ديال صاحب الجلالة على عرش أسلاف المنعمين، الذكرى 25. حنا محتفلين بهذا العيد. وتبارك الله عليكم الباردي، راكم تحتفلوا في جميع المناسبات. سميت مقدم حسام عصير. المقدم ديال تامسنانسا. مقدم ادريس بن بويا. ادريس بن بويا، تبارك الله. جهة تمسنا. جهة ديال تامسنا، تبارك الله، خيرات تبارك الله. شي كلمة الشباب في هذا الاحتفال ديال الذكرى 25 تربع صاحب الجلالة على عرش أسلاف المنعمين، شي كلمة الحبيب. تتحتفلوا كل المناسبات، عيد العرش تبارك الله، الحمد لله، تبارك الله، خيرات تبارك الله. سمية الشباب لاعبين. هذه الصربة ديال منين هذه؟ ساهلي. ها؟ ساهلي. منين هذه؟ بني خيران، تبارك الله. هذه الصربة ديال بني خيران، تبارك الله. يوسف ولد سماح. ولد تبارك الله، خيرات تبارك الله. خيول أصيلة. لا راه ما كاين ليك. فين؟ راه راه تشري الله يسهل لكم، الله يعاونكم وبصحتكم وراحتكم، الله يخطيكم. الشوربة ديال بني خيران، الشوربة ديال بني خيران. هاد الشباب محترف، تبوريده، تبوريده التقليدية، تبارك الله، اللهم بارك. عطينا الرقم ديالها. هادي الشوربة ديال بني خيران، هادي سهلي يوسف. السهلي. يوسف. السهلي يوسف. خيول بربرية أصيلة وبنادق تقليدية، اللهم بارك. هذه الصربة ديال بني خيران هذه. مصطفى مراني، مصطفى مراني، تابع شهيد مصطفى مراني، زهير السقاط، عادل المشرف. القاضي وفقراء رائعة لصفة قدمنا محمد الشباني، كتساعد الجهة الجمهور الفكرة الجمهورية الشباني والزغاري تتفق الجمهور ناس بدات كتحرك التصفيقات تفريق الشاشة الجمهور صفة الشجاعة. صفة ذكر مقدم محمد الشباني. إلى الآن غادي نمشيو مباشرة إلى صفة مقدم مصطفى البراني. مصطفى البراني. هيا عليك الشباب. تنطلق لصفة مقدم الثاني شهيد مصطفى المراني. زهير السقاف، عادل المشراوي، الحاج المصراوي، محمد بودرهم، حاج معز العميري. هذا هو الترتيب ديالنا، كل يعقل على صاحبه. قال لي إذن على بركة الله حسام المكاوي العاصمة، على بركة الله عنده الله سخر. دوك يا خويا حسام، دوك يا حسام، يا حسام، وفينك يا حسام؟ اش عندي لهنا حسام؟ اش عندي لهنا؟ طلقه موفقة ورائعة لشربة المقدم حسام المكاوي، طلقه رائعة رائعة جدا، صحة وراحة. تحية العاصمة، العاصمة دقدقها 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 العاصمة، الصحة والراحة. صحتك وتحية تحية اللوكالة. إذن تحية للحضور الكريم، الجمهور الكريم، الناس اللي حضروا معنا في هذا الاحتفال بالذكرى الغالية من رؤساء فيدراليات وجمعيات، سي عبد الفتاح برشيش، كذلك رؤساء الجماعات اللي حضروا معنا. كنشكروا رؤساء جميع المصالح الخارجية اللي حضروا معنا، الجمهور الكبير والحبيب، الجمهور العزيز ديال مدينة عين عودة، كنشكركم جميعا. إذن وواحد النداء، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. الرما اللي صاب شي حاجة، واحد البطاقة بنكية راه طايحة المولاها يجيبها لينا لهنا. واحد السيدة كتوجه واحد النداء لموالين الخيل، الشرفة، شرفة موالين الخيل، الرما، واحد النداء بدعوات الخير إلى هذه السيدة المصابة المريضة اللي كترجى الله وكتطلب الدعوات ديالكم. هاد الحضور كامل اللي حاضر معنا أنا عندي معاها، نتوما قولوا آمين. طلبتني.